شباب هاي نثيه مفوله للاخير، طيره بياضه زايفه، الافه حلوة، جناحات ما تنزل، لسانات صحيحه، بس طيره شوية دنيا حارة، ساعة ب3 الظهر هسه، جو الشمس وهو هذا دي يهز بالقفص وما ماخذ راحتها، يعني هذا شيء بسيط من عندها. الشيء full action، حركات full. اللي يريد يستفاد منها تزاوج، واللي يريد يتونس يجي على صوتها، على حركاتها، لعباتها. الشيء كلش حلو. قفلها 65، ما بيها كل مجال شباب، سعر نهائي. الشيء ونسه ونسه، يعني صدق بلبل اليف مال ونسه.